زين أنا كاتبه نص. يلا هسه دقيقة. فيديو غير صورني إلي. مساء الخير، الآن سوف نتصل على مكتب الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين في أنقرة. هذا الرقم مالتهم اللي هو 444-448. نتصل. الموظف نايم طبعا. أول ما تتصل يطلع لك صوت شخير. نتصل الآن نجرب. هذا رقم اليوان. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Danışmanlık Hattı'na hoş geldiniz. Türkçe olarak devam etmek için lütfen 1'i tuşlayınız. أهلا بكم على خط الاستشارة التابع للمفوضية السامية للأمم المتحدة لشؤون اللاجئين. للمتابعة باللغة العربية يوجد ضغط على رقم 2. به خط مشاوره سازمان ملل خوش آمدید. برای ادامه به زبان فارسی لضمان جودة الخدمة سيتم تسجيل هذه المكالمة. إذا كنتم قد تعرضتم أو كنتم عرضة لخطر العنف الجنسي أو الجسدي أو النفسي أو الاقتصادي وترغبون في الحصول على معلومات حول كيفية الإبلاغ عنه يوجد ضغط على الرقم 1. إذا كنتم قد شهدتم أو تعرضتم أو لديكم أي معلومات اسمع صوت شخير بالتليفون. اعتقد ان الموظف نايم حاليا. هذا صوت شخير بالتليفون. صورني. صوت شخير. كل ما اتصل أنا على مكتب الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين صوت شخير بالتليفون. اعتقد انه الموظف نايم. He is sleeping now. Her zaman benim telefon çalıyor. O yatıyor. Benim 8 sene burada Türkiye'de. I am 8 years in the Turkey. Every day I am calling is sleeping. He is sleeping. 3 سنين أنا أتصل الموظف نايم. الملف مالتي صار له 8 سنين بالأمم المتحدة. كل ما أتصل الموظف نايم. ماكو أي رد. كل وقت التليفون صوت شخير. الموظف نايم. sleeping. شكرا.